قرية لاجولي العين السخنة. كلمة لاجولي كلمة فرنسية معناها بالعربي يعني جميلة، وهي بصراحة قرية جميلة جدا ورايقة ونظيفة، ودي أهم حاجة. يعني هوريكم الشاطئ مثلا بتاع القرية. في أماكن بيبقوا مش مهتمين بنظافة الشاطئ، لكن لا ما شاء الله هنا بينظفوا على طول. وصلنا للبوابة، دخلنا الإجراءات ما كملتش 10 دقايق. الشاليه بتاعنا كان جنب القرية مباشرة، كان جنب البوابة مباشرة. فبصراحة دي أول ميزة للشاليه. الشاليه كان غرفتين وريسبشن، دور أرضي بجاردن، 2 حمام، في كل الأجهزة الكهربائية اللي انتوا محتاجين لها، في ديسبنسر بتاع المية، في طبعا تلاجة، في بوتاجاز، في غسالة اوتوماتيك، في كاتل، في ميكرويف. طبعا أدوات المطبخ بقى، معالق، شوك، سكاكين، حلل، أطباق. وطبعا اللي حابب يجيب حاجته معاه دي حرية شخصية. بعد كده الريسبشن فيه ترابيزة كبيرة و6 كراسي، مروحة، تلفزيون، تكييف، انتريه. والاوض كمان هم اوضتين، كل اوضه فيها مروحه وتكييف. يعني مش هي مثلا مروحه واحده بس في الشقه، لا هي كل اوضه فيها مروحه وتكييف. دي البلكونه بتاعه الريسبشن. بخرج بلاقي الجاردن قدامي، بلاقي فيه كمان كراسي بلاستيك وترابيزه اللي يحب يقعد بره، منشر عشان خاطر الهدوم. ده باب صغير يعني ده من عند الاوضه، اللي يحب يخرج من الاوضه او يدخل بدل ما يلف كده لفه الريسبشن دي اول اوضه فيها سريرين كبار، مش صغيرين، دول سريرين كبار. ده حمام كده منفرد لوحده، في سخان كهرباء ماسك الحمامين علشان الميه السخنه. ودي الاوضه الماستر. بالاوضه على اليمين في حمام تاني. دي كمان من الحاجات الجميله جدا برضو ان هي بحمامين، يعني لو مثلا 4 أفراد او 5 أفراد فالدنيا بس ما تبقاش متكربسه في تويلت واحد، لا والدنيا تبقى سهله كده. الأوضة فيها سرير كبير برضو، كومود وتسريحة، مروحة تانية اهي، وتكييف فوق الشباك. وده شباك مطل على الجنينة، وبرضو على الشمال في الباب اللي هو اللي وريته لكم من بره من الجاردن، بيفتح على الجاردن على طول. ودولاب، وكان فيه سجاد، مكنسة كهرباء. هنا الجاردن كانت جايبه كده من اول حمامات السباحه، فانا ببقى يعني واقفه كده شايفه بالطول حمامات السباحه كلها، وفي اخرها او في النهايه خالص كده مشوار كده شويه بنمشي ونلاقي قدامنا البحر. الشاليهات كلها 3 ادوار، او يعني دور ارضي وفوقيها دورين. ده كل النظام بتاع القريه. عجبني قوي انها منظمه بصراحه، وشكلها بجد راقي جدا، وفعلا جميله. حمامات السباحة من الحاجات اللعيب اللي فيها ان هما مش بيبقوا كاتبين مثلا الاطوال بتاعه كل جزء في حمام السباحة. في اماكن بيبقوا كاتبين مثلا ده 50 سنتي، ده 60 سنتي، ده 120، ده 150. هنا هما مش كاتبين. بس هو في البول الاولاني خالص المدور ده بتاع الاطفال، ده تقريبا عمقه ما يكملش 50 سنتي. بعد كده الاطوال التانية دي في متر 20، متر 50. يعني استنتجنا الاطوال ديت بوقفتنا جوه البول، وكنا بنشوف هو يعني الميه واصله لحد فين. ده دش كده عشان خاطر بعد ما نخرج نستخدمه، عشان الميه اللي فيها الكلور. في نهايه حمامات السباحه هنلاقي سور، تحته هنلاقي البحيره الكبيره دي وشاليها التانية، وفي النهايه البحر. الشارع ده كده اللي عند البحيره اسمه شارع البنفسج. هوريكم بقى دلوقتي ازاي نكمل البحر. انا لما وصلت للسور، ادي البحيره، نهايه السور اللي انا كنت فيه واقفه فيه فوق في نهايه حمام السباحه. دخلت كده شمال في شمال زي ما شاورتكم كده بالسهم، لقيت قدامي النزليه دي، تمام، وفي نهايتها هلاقي البحر. ممكن ان انا انزل واقوم داخله يمين كده من عند البحيره، واتمشى من عند البحيره زي ما يعجبكم. كل الطرق تؤدي الى البحر. هلف كده وهنزل النزليه دي كده النزليه الاولانيه اللي من عند حمام السباحه. جنبها في نزليه تانية لو انا حابه امشي بقى من عند الشاليه نفسه، من عند القريه، بوابه القريه. انا كده من عند الجاردن ممكن ادخل من اخرج من باب الشاليه نفسه الخشب، او من عند الجاردن برضو كده اقوم خارجه كده على طول شمال. ما امشيش على طول بقى عشان في وشي هيبقى حمام السباحه. ده طريق، في طريق تاني ان انا اخرج كده من ورا. هلاقي عندي العجل، هلاقي عربيه الجولف كار. العربيه دي بتبقى موجوده طول اليوم للي حابب يروح البحر ومش قادر يمشي.
هنا في جيم زون، دي جواها فيها ترابيزات بلياردو وبينج بونج. العجل ده شغال طول اليوم بقى، اللي يحب يركب عجل سواء اطفال او كبار الصبح او بالليل. وكمان جنب بوابة القرية سوبر ماركت كبير هوريه لكم دلوقتي. انا كملت كده ومشيت على طول. شايفين النزلة اللي هو الممشى اللي فوق ده اللي انا نزلت فيه، اللي وريته لكم من شوية من عند حمام السباحة. وتحتها كده في نزلية تانية لو انا همشي من عند باب القرية. وديني لفيت اهو، من اديت وشي للنزلتين ووريتكم شكلها. نهايتهم الاتنين واحدة في نفس الحتة، بيخلصوا في اخر حتة او في حتة واحدة. هنا مشينا شويه نلاقي في سهم كده مكتوب عليه اتجاه الشاطئ، هنقوم داخلين شمال في يمين هنلاقي الشاطئ. لو مشيت كده وكملت على طول هضطر ارجع تاني، لاني هلاقي نفسي في جاردن بتاعت شاليه، فمش هعرف اخرج. دخلنا شمال وبعد كده هندخل يمين، هنلاقي البحر في وشنا. بس اول حاجه عايزه اقول لكم عليها ان احنا لما مشينا كده شمال على طول في وشنا لقينا في حمام سباحه تاني، بس ده مش لينا، يعني مش للمستاجرين، ده للملاك فقط، وهما بيبقوا كاتبين عليه وبيدونا ورقه على البوابه. وفي شاليهات تانية كتير زي ما انتوا شايفين، ده غير اللي انا وريتها لكم فوق اللي احنا كنا عندها، اللي عند حمامات السباحه اللي كانت فوق، غير اللي عند البحيره. فهم القريه تعتبر نوعا ما كبيره او مش كبيره قوي مش صغيره قوي بصراحه. ده حمام اللي بيخرج مثلا محتاج يدخل حمام او حاجه من البحر وعايز يكمل تاني للبحر، ففي تويلت عند البحر على طول. الشاطئ نفسه كبير جدا جدا جدا، عريض قوي، نضيف ما شاء الله بجد. هم فعلا بيبقوا مهتمين جدا بالنظافه. كتير قوي بنزل الصبح بلاقيهم بيبقوا ماشيين بينظفوا، يعني مش بيسيبوا الدنيا متبهدله. بس عيب بقى الشاطئ ان هو صخري، مش ممهد، ضحل. يعني بمشي كتير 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 قوي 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 فوق ما تتخيلوا عقبال ما الاقي عمق. ده من عيوب البحر. بصوا الارض فيها صخور صغيره، هي تبان صغيره بس في الرجلين هي مؤلمه جدا. فلازم شوز بحر. كمان بنمشي شويه لقدام نلاقي فيه صخور كبيره بتبقى مزحلقه كده شويه مع الميه، فبتبقى بصراحه صعبه جدا، فلازم شوز بحر. هنا بالليل دي المنطقه اللي فيها العجل والجولف كار والجيم زون، جنبها على طول جنب باب القريه السوبر ماركت. ده سوبر ماركت كبير قوي، دورين، تلاقوا فيه كل اللي نفسكوا فيه، كل اللي نفسكوا فيه تلاقيه في السوبر ماركت. لحمه، فراخ، خضار، بطيخ، فاكهه، حاجات معلبات، كل حاجه عايزينها. هنا من الشاليه انا اديت ظهري للشاليه، يمين الشاليه اللي هي البوابه بتاعت القريه والسوبر ماركت، شمال الشاليه همشي كده شويه. بصوا همشي كده شويه صغيرين جدا ما تكملش دقيقتين، في سهم كده شاورت عليه مخرج، هخرج بقى يمين في شمال هلاقي نفسي عند الممشى ده. الممشى ده مليان مطاعم كتيره جدا، مطاعم سمك. واول حاجه هتقابلنا مخبز عيش بلدي، فرن عيش بلدي، بس هو بيشتغل اخر النهار ما بيشتغلش الصبح بدري. جنبه اللي هو مطعم أزأز كابوريا، ده مطاعم أسماك، مطاعم حلويات، مطاعم مشويات، بيتزا، سندوتشات، فول وطعمية. وقصاد كل مطعم أو كافيه قصاده بيبقوا عاملين قعدات كده للناس تقعد فيها، بس طبعا القعدات دي محدش بيقدر يقعد فيها غير بالليل عشان الشمس. في سوبر ماركت تاني كبير اهو اسمه باسم، برضو كبير جدا ومليان حاجات كتير قوي. بس مثلا انا دخلت سألت عنده، كنت عايزه ازازه ميه، فدخلت اسال على ازازه الميه كبيره ب 12 جنيه، في السوبر ماركت اللي عند القريه اللي جوه القريه ب 10 جنيه. المراجيح دي او البرجلات البيضه دي اللي بتتهز، دي تابعه لبلبن. بلبن طبعا دايما كده بيبقى عامل شو في اي حته. كبد الفلاح وبلبن اهو جنبه. وفي طبعا محلات بتبيع اللي هو لبس البحر بقى، المايوهات، نضارات البحر، العوامات، نضارات شمس عادية، طاقيات، اي كل اللي نفسكوا فيها تلاقوه بجد هناك. القرية التانية على طول اللي جنبها دي اللي هي بلو باي اسيا، باب الخروج، اول باب هيقابلنا باب الخروج، وجنبه على طول باب الدخول. كمان في جامع بره، يعني قبل السوبر ماركت وقبل الفرن في جامع. ادي الخروج وادي الدخول بتاع بلو باي اسيا. قرية برضو شكلها لذيذ قوي كده، وشكلها زغنطوطة يعني محندقة. دي تعتبر في وسط الممشى، وفي نهاية الممشى هنلاقي قرية الحياة. ده الممشى ده مسك ال3 قرى دول، في بدايته لجولي، وبعد كده بلوباي، وبعد كده قرية الحياة.
زي ما انتوا شايفين مطاعم كتير قوي، كافيهات كتير جدا بجد والله فعلا. كل حاجه نفسكم فيها هتلاقوها، اي حاجه تتمنوها هتلاقوها متوفره في الممشى وفي السوبر ماركت اللي جوه قريه لاجولي برضه. والاسعار انا شايفه ان هي معقوله جدا جدا جدا، يعني في حاجات هتلاقوها زي سعر القاهره، في حاجات هتلاقوها اغلى بزياده مثلا 2-3 جنيه، يعني مش قصه. اكل عربي واكل سوري، بيتزا، كنافه على الفحم، زلابيا، يعني كل حاجه بصراحه هتلاقوا محلات اسماك كمان كتير، كذا محل سمك. بجد القريه رايقه حلوه جدا. هي بس عيبها الوحيد اللي انا يعني من وجهه نظري شايفاه هو البحر، ان هو مش ممهد. مفيش كمان عمق، بنمشي حبه حلوين قوي عقبال ما نلاقي عمق. من مزايا الشاليه بتاعنا اللي كنا فيه ان هو عند البوابه، وده بالنسبه لي حلو، ان هو دي قريه الحياه. حلو ان انا الاقي نفسي ادخل من بوابه القريه لو مش معايا كمان عربيه. الشاليه جنب البوابه على طول، جنب السوبر ماركت، جنب المخرج بتاع الممشى. فهي بس المشكله ان البحر بعيد، فدي تتقضى عادي يعني. يا رب يكون الريفيو عجبكم.